بصوا يا بنات، معلش مش عارفه الفيديو الاولاني ايه اللي حصل فيه، فانتوا لو دخلتوا على ده هتلاقوا الفيديو التاني موجود يا حبايب قلبي. ماشي. انا عجنه الكحك وكل حاجه فيه في الفيديو اللي هتلاقيه موجود معاه في القناه. خلاص. انا دلوقتي سبت العجينه ترتاح اهي يا بنات. خلاص. وهكورها وهنعملها رسومات اهو. سايباها هنا واخده حته هنا ومغطيها. بصوا يا بنات اهو. ناعمه. بصوا العجينه عامله ازاي اهي. شايفين اهي العجينه اهي يا بنات. هنلفها لفه. عايز تعملها كبيره عايز تعملها صغيره براحتك اهو. هنحطها اهو في الصينيه اهو يا بنات. انا عامله اهو. بصوا شايفين اهو. خلاص. عايزه تنقشي بالمقاس براحتك. عايزه تعملي اللي هي دي يا بنات بتتباع عند اي محل بتاع حلويات اهو. شايفينها اهو. بصوا يا بنات اهو اهو اهو. خلاص هحطها انا اهو. ماشي. بصوا يا بنات اهو. بسم الله. ما تنسوش يا بنات اللايك والاشتراك في القناه، قناه يوميات جوجو. بصوا بقى يا بنات، برضه هقول لكم تاني لو شفتوا الفيديو ليه تكمله، بس للاسف مش عارفه الموبايل ايه اللي حصل له يا بنات. خلاص. فانا هعمل معاكم حبه حلوين، ولو اتفرجتوا عليه شوفوا الفيديو، شوفوا العجينه انا عاملاها ازاي. ماشي يا بنات اهو. شايفين لا متشققه ولا حاجه. شايفين يا بنات جميله ازاي اهو. هنسيبها كده. ماشي. هشوف مين بس على الباب. معلش يا بنات بقى، اولادي طول ما هم بره بيلعبوا قبل الفطار مدوخيني. بصوا بقى بنات، كل شويه هتسمعوا صوت الجرس ما تشغلوش بالكم. بصوا شايفين اهو. شايفين يا بنات، احنا لما بنكورها بنسيبها ما بنتكش عليها كده، ما بنبططهاش. دي بتبطط وبتختم او بتعمل شكل. بصوا يا بنات اهو اهو. شايفين اهو يا بنات اهو. عايزه تنقشي براحتك. هننقش برضو مع بعض دلوقتي اهو. هوريكم بس الايه الختمه بتاعته. شايفين يا بنات. شايفين اهي. شايفينها. اظبط لكم الاضاءه بس شويه هوريها لكم. بصوا يا بنات. شايفين اهي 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 يا بنات. شايفين اهو. الصينيه ديت يا بنات ممسوحه بزيت اهو. شايفين يا بنات. شايفين شكله اهو. اهم حاجه يا بنات بعد ما نعمله نسيبه يرتاح شويه. خلاص. هنعمل مع بعض برضو اهو. احنا بنحبها صغيره يا دوبك تحطها في بقك. اعملها قدامكم كده اهي عشان تشوفوا الشكل. بصوا. بصوا يا بنات اهو اهو. دي بقى تعصيها زيت برضو تمسحيها بالزيت. شايفين يا بنات. شايفين التحتيه اهي. دي والمناقيش كل كام مره كده تيجي مسحها بالزيت. كل كام مره تيجي مسحها بالزيت. خلاص يا بنات. وتسيبي بسم الله الرحمن الرحيم. وهتسيبي العجينه من غير فوط عشان ما تنشفش معاكي اهو يا بنات اهو اهو يا بنات اهو. شايفين اهو اهو. حاضر جايه واستنى ابص على اولادي. بسم الله. بصوا يا بنات، عملت اول صينيه اهي. شايفينها اهي. شايفين يا بنات. ولو شفتوني متنسوش تعملوا اللايك والاشتراك في القناه، قناه يوميات جوجو. وما تنسوش تتفرجوا على الفيديو اللي قبليه، هتلاقوه قبليه على طول فيديو بتاع العجن. لان معلش للاسف الموبايل بتاعي عقيم شويه، فكل شويه يعمل حاجات غريبه كده. هننقش بقى ايه حبه اهو. بسم الله. هننقش بقى حبه بنات اهو. بصوا الطبق ده الزيت اللي فيه مش بحطه، لا بمسح. بجيب صبعي كده وامسح عشان العجينه ما تلزقش فيه اهو. شايفين اي حاجه هتنقشي بيها كده اهو يا بنات اهو اهو. شايفين اهو. اوريها لكم تاني اهو. دوري بايدك كده عشان تطلع مدوره. شايفين
تعملي بقى النقش اللي انت عايزاه اهو. اهو النقش اللي انت عايزاه، اي نقشه انت عايزاها. عايزه تريحي دماغك وتعملي باللي انا قلتلك عليها مفيش مشكله. عايزه تنقشي نقش براحتك، بس ايه اضغطي عليها عشان هي لسه هتخمر شويه كمان، النقشه بتاعتها ما تختفيش. اهو شايفين يا بنات اهو، شايفين اهو. عايزه تنقشي براحتك، مش عايزه تتعبي ايدك ممكن بقى زي ما قلت لكم تتباع عند اي حد بتاع مستحضرات الحلويات اهو يا بنات. ده في ايدك وده في ايدك اهو. اهو اهو يا بنات اهو. اهو اي نقشه انت عايزاها، ورده بقى فيونكه اللي انت عايزاه اهو يا بنات اهو. شايفين يا بنات اهو يا بنات. العجينه طبعا اسحبي منها وغطيها عشان بتنشف اهو. بالفوطه كده اهو اهو. اهو يا بنات هنعمل مع بعض شويه برضو كمان اهو. شايفه اهو يا بنات. اضغطي بالنقشه عشان لما تخمر معاكي النقشه ما تروحش. رجعي مكانك اهو. شايفين يا بنات اهو. اكمل بقى على كده اهو. واحده كمان اهو. انا هكمل انا عشان ما اطولش عليكم اهو يا بنات اهو. شايفين اهو. هنضغطوا ضغطه لان دي مش اهو. شايفين اهو اهو يا بنات. عايزه تكبريها كبريها، عايزه تخليها صغيره كده تخليها صغيره كده اهو يا بنات. بسم الله.